الإمارات تهدد بإلغاء اتفاقات أبراهام. الإمارات تجدد التحذير وتبلغ إدارة ترامب أن ضم الضفة الغربية سيقوض توسيع اتفاقيات إبراهيم. وزير الدولة بوزارة الخارجية الإماراتية: لدينا وثيقة رسمية ترسم خارطة طريق نحو إقامة دولة فلسطينية. سفير إسرائيل السابق لدى دولة الإمارات: الاتفاقيات الإبراهيمية ضرورية لاستقرار وازدهار الشرق. وزير الخارجية الأردني: تهجير الفلسطينيين من غزة خط أحمر وسنتصدى له. رئيس الحكومة اللبنانية نواف سلام: الاعتداءات الإسرائيلية تشكل انتهاكاً صارخاً لاتفاق وقف النار والقرار 1701. على المجتمع الدولي تحرك فوراً لإلزام تل أبيب بوقف الانتهاكات. بعد إعلان إثيوبيا افتتاح سد النهضة الشهر الجاري، مصر والسودان تدعوان للالتزام بالقانون الدولي في قضية المياه. في بيان مشترك بشأن سد النهضة، مصر والسودان تجددان رفضهما لإجراءات إثيوبيا الأحادية في حوض النيل الشرقي. الدعم السريع تطبق حصارها على الفاشر في إقليم دارفور بإقامة سواطل ترابية لمنع تقدم الجيش السوداني ومنع دخول المساعدات إلى المدينة. هيئة بحرية بريطانية: هجوم يستهدف سفينة على بعد 178 ميلاً بحرياً شمال غرب مدينة الحديدة اليمنية. السفينة المستهدفة غرب الحديدة وطاقمها بخير وسيتوجهون إلى الميناء التالي. تدرس مؤسسة التمويل الدولية تقديم تمويل بقيمة 50 مليون دولار لصالح مشروع تصميم وبناء وتشغيل محطة متعددة الأغراض في ميناء سفاجة المصري. إعلام إسرائيلي: الجيش يستعد للدفع ب3 ألوية احتياطية على الأقل إلى غزة. إعلام إسرائيلي عن مصادر عسكرية: عملية عربات جدعون 2 في غزة قد تمتد إلى عام كامل. المحكمة العليا الإسرائيلية ترفض التماس أهالي المحتجزين وتؤكد أن قرار إبرام صفقة تبادل يعود للسلطة التنفيذية فقط. مستشار هنية السابق أحمد يوسف مخاطباً حماس: خسرتم ولا سبيل لتغيير الحال الآن. ما تبقى لديكم من جنود أسرى لن يغير موازين القوى. المركز الفلسطيني للإعلام: القوات الإسرائيلية تصدر أوامر إخلاء جديدة لعائلات في حي أبو صفية بالضفة الغربية. الحوثيون نفذن عملية نوعية استهدفت مطار بن غوريون في يافا المحتلة بصاروخ باليستي. بدء الاتصال بين ترامب وقادة التحالف الداعم لأوكرانيا. ترامب، بوتين وزيلينسكي ليسا مستعدين بعد للمحادثات. ترامب: سيحدث شيء ما لكنهما غير مستعدين بعد، ولكن سيحدث شيء ما سننجزه. ترامب: سأواصل الضغط من أجل التوصل إلى اتفاق سلام بين روسيا وأوكرانيا. بوتين: إذا فشلت المفاوضات مع أوكرانيا سنحقق أهدافنا بالوسائل العسكرية. وزير الخارجية البريطاني كير ستارمر: لا ثقة ببوتين، وتحالف الراغبين يتعهد بتسليح أوكرانيا بصواريخ بعيدة المدى بدعم أمريكي. الخارجية الروسية: مستعدون للعمل على الضمانات الأمنية لأوكرانيا بشرط أن تكون غير نووية ومحايدة وخارج التكتلات العسكرية. الخارجية الإيرانية: طهران لن ترضخ للمطالب غير القانونية للغرب. تقرير سري يؤكد أن مخزون الإيراني من اليورانيوم يكفي لصنع 10 قنابل نووية. المدير العام للوكالة الدولية للطاقة الذرية يطالب إيران بالسماح لفرق التفتيش الأممية بزيارة المواقع النووية. إيران لا تزال قادرة على إنتاج أجهزة الطرد المركزي التي تحتاجها لتخصيب اليورانيوم. اشترك في قناتنا ليصلك كل جديد. شبكة نيوز الإخبارية، نحن أفضل تلخيصاً للخبر.